لبيك يا حسين لبيك يا ابن الزهراء لبيك يا حسين. يومك يوم الله يوم عاشوراء لا يوم كيوم يا أبا عبد الله. حسين أحلم منا يا حسين قسما بيوم الدين نعطي الدمع الحزين عندك في الأربعين. أنت البلد الأمين أنت الحبل المتين أنت دليل على صراط الله. أربعين الحسين أربعين